السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري. اليوم يا جماعة معانا طبق إيطالي من الأطباق الإيطالية وهو مكرونة نجريسكو. طبعا المكرونة دي من ألذ أنواع المكرونات الإيطالية، خطواتها سهلة ولذيذة في نفس الوقت. معانا طبعا نتبل الدجاج بابريكا وبهارات مشكلة وملح، فصين من الثوم المفروم، حطينا الزيت في الطاسة، هنشوح الدجاج، ادي الدجاج يتشوح يا جماعة، ونزلنا عليه بالبصل، بعد كده المشروم، وادي الفلفل الألوان. استوى الخضار يا جماعة مع البصل مع الدجاج، بنبتدي نسلق المكرونة. المكرونة بنحط طبعا ملح خفيف، سلقنا المكرونة يا جماعة، بنعمل صوص البشاميل، ادي الزبدة، ادي الطحين، وننزل عليه بالحليب. ادي صوص البشاميل يا جماعة، ننزل عليه بالكريمة، وادي معلقة من الجبنة الكريمية، ملح، وادي الفلفل الابيض. طبعا يا جماعة بالنسبة للمقادير ان شاء الله نحطها في صندوق الوصف، اللي عاوز بيستخدم المقادير بالجرام موجودة في صندوق الوصف. حطينا صوص البشاميل، ادي المكرونة. انا بفضل طبعا بالنسبة لي يعني اللي انا احط المكرونة بعد كده الدجاج تكون طبقات، اللي عاوز يخلطها كلها مع بعضها مفيش مشكلة يعني.
ادي طبعا الدجاج بالخلطة بتاعته، فلفل مع البصل والمشروم. ده زيتون شرايح يا جماعة، زيتون خفيف. وادي الجبنة موزاريلا. ندعوكم يا جماعة اللي مشتركش في القناة يشترك، وفعلوا زر الجرس، وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا إعجاب، ولو أي تعليق أو أي استفسار اكتبوا لنا في التعليقات. إن شاء الله الوصفة تعجبكم إن شاء الله. بعد كده يا جماعة بنحط عليها جبنة موزاريلا. وصفتنا اليوم يا جماعة طعم غير عادي بصراحة. نلتقي في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.